غنمشيو لا كيسيون 4 هي ديال les opérations sur les nombres rationnels. Donc calculer et simplifier si possible. Donc là كان simplification كنديرو كان le nombre est réductible يعني غير قابل للاختزال كنخليوه. Donc هنا عندنا moins 5 sixième plus 3 moins sur moins 6. هنا قلنا خص يكون عندنا لو ميم دينوميناتور. هنا ما عندناش لو ميم دينوميناتور، عندنا moins 6 و 6. دونك شنو هو لا ديفيرونس؟ هو هاد الناقص هذا خصها تحيد. وحنا شنو عندنا؟ عندنا لو دغوا باش هاد الناقص هذا نقدر نخليه هنا، نقدر نطلعو قدام لو تخيل ولا فراكسيون، نقدر نطلعو لو نيميراتور. دونك نحطو فين ما بغيت، مادام انني هنا محتاج نحيدو دونك غنطلعو للفوق. شنو غيولي عندي؟ غتولي عندي موان 5 sur 6 plus moins 3 sur 6. On a un le même numérateur, donc je garde le dénominateur commun et j'ajoute moins 5 plus moins 3. Moins 5 plus moins 3 بحال خسرتي في العلي moins 5 وخسرتي في الروتور بثلاثة، يعني في الاخر غتخسر ب 8. غنديرو moins 8 ولا كنقولوا بلي شرينا واحد الحاجه ب 5 درهم حيت حنا خسرنا 5 دراهم وشرينا حاجه اخرى ب 3 دراهم يعني خسرنا 8 ديال الدراهم. دونك خدم اللي بغيتي نتايا. دونك moins 8 sur 6 c'est une fonction نقدروا نسامبليفيوها. دونك ماشي irréductible. هنا 8 6 دونك جو ديفيز 8 par 2 غتعطينا 4 هي moins 4 et 6 divisé par 2 sur 3 donc il y a moins 4 sur 3. donc c'est un nombre irréductible. Moins 3 septième plus 5 sur 21. هنا خصني يكون عندي le même dénominateur. Donc je remarque que 28 21 est un multiple de 7. donc المضاعفات ديال 7 يعني الا ضربت 7 في 3 غتولي عندي 21. مزيان. دونك غناخذ moins 3 septième. donc je multiplie 7 par 3 et 3 par 3 plus 5 sur 21 égale. Donc, révéler le même dénominateur, je garde le dénominateur commun. Moins 3 fois 3, il y a moins 9 plus 5. ماشي moins 14 كاين اللي كيدير 9 و 5 14 مع موان لا. هنا خسرتي بلالي ب 9 وربحتي في الرجور ب5 يعني شحال باش خاسر؟ ب4 ايكال موان 4 سور 21. نقدروا نقولوا بلي راه شرينا واحد الحاجه ب 9 دراهم حيت عندي ناقص خسرت وبعتها ب5 دراهم يعني مشات لي 4 دراهم من راس المال ديالي هي موان 4. موان 4 سور 21 دونك نقدر نقسم 4 على 2 ولا على 4 ولكن هذه ما نقدرش نقسمها على 2 ولا 4 دونك سي ان نومبر هنايا ايريدكتيبل كنخليها هكا. موان 12 سور موان 15 3 موان 5. هنا عاوتاني باش يولي عندي اول حاجه نحيدو هاد موان من المقام باش ما ترونوش. دونك هاد موان هذا غنطلعو غتولي عندي موان 12 سور 15 موان غنطلع هذا حتى هو موان 3 سور 5. مزيان. باش ما نزيدوش نترونو خصني نضبط هادشي ديال موان. عندي موان غيتلاقى مع موان بيناتهم قوس يتلاقاو بحال تلاقى لينمي دو مون انمي يعني عدوي يولي صديقي. ناقص تلاقى مع ناقص غيعطيوك زائد. دونك هي بلس 3 سور 5. مزيان. دابا نقص دوك المشاكل ديال لو سين. اشنو غادي ندير؟ عندي 15 اشنا هي 5 fois 3 donc je multiplie ici par 3 je recopie moins 12 sur 15 ونعاود نكتبها plus 3 sur 5 donc 5 fois 3 et 3 fois 3 égale. donc غيولي عندي le même dénominateur 15 غتولي عندي moins 12 plus 3 fois 3 il y a 9 égale 15 moins 12 plus 9. شريتي واحد الحاجه ب 12 درهم وبعتيها ب 9 دراهم شحال خسرتي؟ 3 دونك هي moins 3 sur 15. ولا خسرتي في العلي ب 12 ولا خسرتي بموان 12 في العلي وربحتي ب 9 في الرجور حيت عندك زائد 9 دونك موان 3 sur 15 نقدر نقسم 3 على 3
نقدر كنز حتى هي نقسمها على 3 دونك هي موان 1 سور 5 قسمت هنا على 3 وهنا على 3 عطاتني -1 sur 5. D 3 cinquièmes sur 6 sur 15. هنا عندي la division. شنو قلنا؟ Je transforme la division en multiplication par multiplier le premier nombre par l'inverse du deuxième nombre. Donc نضرب العدد الأول اللي هو 3 على 5 3 cinquièmes fois l'inverse de 6 quinzième. Donc l'inverse ديالها اللي هي 15 مقلوب كنقلبها رجلين كيوليو بلاصه الراس والراس بلاصه الرجلين. دونك 3 كيولي عندي ملتيبليكاسيون وكنضرب البسط في البسط والمقام في المقام. دونك 3 فوا 15 اي 5 فوا 6 وما غنحسبش في لا ملتيبليكاسيون كنسبق لا سامبليفيكاسيون عاد كنحسب باش ما يطلعش لي عدد كبير. بحال دابا هنا عندي 15 هي 5 فوا 3 وعندي هنا 5 دونك جو شونج 15 par 5 fois 3 et je change 6 par 3 fois 2. Donc je simplifie par 5, 3, elle me reste 3 sur 2, 3 demi. تبقى لي 3 على 2 وحتى إلا حسبتي في الآخر غتلقى 3 على 2. 3 demi plus 5 sur 10 moins 3 sur 15. هنا عندي 3 nombres خص يكون عندهم كاملين لو ميم دينوميناتور. شنو غادي ندير؟ عندي هنايا 2 10 15 كنشوف المضاعف المشترك الأصغر بيناتهم كاملين. دونك عندي 2 نقدر نضربها في 5 تعطيني 10 ولكن 15. إلا شفتو معايا 30 هي المضاعف المشترك دونك غنضرب 2 في 15 تعطيني 30 10 في 3 تعطيني 30 و 15 في 2 غتعطيني 30. دونك لو دينوميناتور كومون هو 30. دونك غنخليها دونك جو ملتيبلي 3 فاش ضربت 2 باش تعطيني 30 15 3 في 15 هي 45 بليس دونك جو ملتيبلي 10 باغ 3 باش ضرب في 3 باش تعطيني 30 غنضرب 5 فوا 3 تعطيني 15 موان 15 ضربتها في 2 باش تعطيني 30 غنضرب 3 حتى هي في 2 هي موان 6 ايكال 45 بلس 15 هي 60 40 50 60 موان 6 سي 54 54 سور 30. هنا عاوتاني كنشوف بلي 54 نقدر نقسمها على 2 ونقدر نقسم 30 على 2 يعني الا كاع مثلا ما عرفت لا سامبليكاسيون نقسمها على 2 غتعطيني هنايا donc 27 sur 15. وكنشوف عاوتاني انا نقدر كاع مثلا هنا نقسم على 6 من الاول 54 هي 6 في 9 ولكن انا ما عرفتش مثلا ما عرفتش قسمت غير على 2. هنا عاوتاني 27 نقدر نقسمها على 3 حيت ما نقسمهاش على 2 فيها حسبها انا. الا قسمتها على 3 غتعطيني 9 وكنز على 3 هي 5 دونك سي 9 sur 5. La dernière question comparer قارن شكون هو الكبير شكون هو الصغير. هنا مثلا عاوتاني في لا كومباريزون خص يكون عندنا دي كا بارتيكولي اللي هضرت عليهم في لي فيديو بريسيدون. هنا 3 cinquième moins 3 sur moins 5 كاين اللي كيشوف هنا ناقص كيقول لك لا الموجب كيكون كبر من السالب اذا غيكون هذا كبر من هذا صحيح ولكن هذا راه شكون اللي قال لك هذا راه سالب راه عندي اون moins 3 sur moins 5 عندي ناقص على ناقص بحال ناقص في ناقص الضرب والقسمة ناقص على ناقص غيعطيني زائد 3 على 5 دونك هادي راه هي دونك كاين ايكال متساويين دونك ردوا البال. الا كان غير ناقص واحد مثلا كون ما كانش هاد ناقص هذا عندك واحد ناقص يعني هذا غيكون كبر من هذا بحال هادي دابا هذا واحد فيهم بوزيتيف واحد نيجاتيف دونك اوتوماتيكمون 5 sur 6 est supérieur à moins 7 sur 6 حيت هذا نيجاتيف فيه ناقص هذا راه فيه ناقص وناقص كيعطينا زائد دونك هذا راه سي نومبر بوزيتيف. ونتمنى انكم استفدتوا وان شاء الله تجيبوا كاملين 20 على 20
ونتمنى لكم كامل التوفيق، وإلى فيديو آخر إن شاء الله.